يا ربي نخسرو باش ندير story نبكي. يلا يجيبها لك. سكتينا ما. اوه استاذه. راكي في جنازه؟ سمحي لي كنت لاتية بتليفون، واش قلتي لي؟ راكي جاية تسيبورتي ولا تندبي في التليفون؟ لا لا راني حاسه راح نخسرو. دعوة الشر. شنو نقول لك؟ اللي نقوله راه فيك. استاذه شعري ما فسادش، راني بان شابه ياك. راكي تباني كي مرت شاكي. روحي يا l'Algérie روحي، تبهدلتي ملي خطاوك les supporters تاع ام درمان. او يا شكاين مركونة؟ لا لا connexion كملت لي. يلا يجيبها لك. ما يا رجلين. نعم استاذه. عندك ناقص نقطة في التقويم المستمر. واش ندير بالتقويم المستمر ديالك؟ ديري لي غير j'adore في story، هذا ما كان. ما يا رجلاوي. نعم استاذه. عندك تقرير. قلع الجوار الزينين وزادونا هاد ال supporters. يا ربي نخسرو. على حساب شوفه ما نزيدوش ندو كوبا قهوة من على قر وزمار. انا تاني ليا دعوه المرحوم الله يجيبها لها ان شاء الله، جاي نتفرج مع هذا البني ادم.